شد واحد الخنجر من حزامه وبلا رحمه ضرب كلبو الوافي وقتلو قدام عينين المباركة. ايوا تجمدات مباركة من الصدمة وشهقات وقالت ليه بحرقه: حرام عليك، علاش درتي هادشي؟ راه ما دار لك والو، راه كلبك الوافي من صغرو واليوم غدرتو وقتلتو، واش انت راجل عاقل ولا حمق؟ ايوا وقف راجلها كيبرق بعينيه وقال ببرود: انا ما نعاودش الكلمة جوج مرات، اللي ما يسمعش امري ما عنده مكان في حياتي. ايوا سكتات مباركة وقلبها عامر بالخوف، فهمت باللي راجلها ماشي بحال الناس وقررت ما تجاوبوش. كملوا طريقهم حتى صادفوا ضايه كبيرة ديال الماء مغمورة وسط الواد. ملي وصلوها العريس هضر مع الحصان وقال: ايه جوادي، سير بالمهل وما تسرعش باش ما يتبلثوا بمراتي.